السلام عليكم. فيديو النهارده طبعا زي ما حضراتكم شايفين من بواقي خشب او من خشب قديم عندك. انا جبت كام خشبه كده متناسقين ان انا اجمعهم مع بعض، يعني قريبين من بعض في الطول، وطبعا غريتهم وجمعتهم مع بعض باسلوب اللي انا رسمه في دماغي ان انا تبقى الخطوط عندي بالطول. لو انا كنت حابب اخلي الخطوط بالعرض كنت هلزق الخشب بالعرض، اللي هو الحلية اللي انا قاصد اعملها في المزهرية او في الفازة الخشبية اللي هتشوفوها حضراتكم في الفيديو. طبعا الفيديو سهل جدا للمبتدئين. طبعا برضو ما استعملتش فيه معدات، انا شغال الايام دي فيديوهاتي كلها على ان اشتغل بالمبرد بالمنشار اليدوي. كل الامور كلها بسيطة جدا وبشوية خشب مش بفلوس، وبعمل الشكل الجمالي اللي هو انا بقى ببقى مجهزه في دماغي. يعني حضرتك لما تبقى عايز تعمل مشروع او تعمل حاجة لازم بتفكر هرسمه ازاي، هيطلع في الاخر شكله عامل ازاي. يعني انت بتحط في دماغك خطة وبتمشي عليها. ممكن ترسمها كروكي على ورقة، ممكن بحيث ان انت توصل في الاخر للشكل المطلوب او الشكل اللي انت حاطه في دماغك او اللي انت كنت شايفه. اوصل له بطريقتك بأي شكل من الاشكال، لكن المهم ان انت توظف كل الامور اللي قدامك حتى ولو كانت بسيطة، انك توصل في الاخر للشكل المطلوب او الشكل اللي انت مجهزه في دماغك بالادوات البسيطة اللي عندك بقطعتين خشب ما يسووش اي حاجة. وزي ما حضراتكم شايفين كلها خشب بسيط جدا. بعد ما عملت الثلاث اربع حتت اللي هم سمكتهم كبيرة الاول عشان اخد الشكل اللي هو المربع اللي انا عايز اشتغل عليه. بعد كده بدأت احط على الجناب بتاعته الشكل اللي انا في الاخر هوصل له اللي هو الخطوط الطولية. فحطيت طبعا خشب بليود، جبت كام قطعة خشب بليود ورصيتهم على سيفهم عشان يدوني في النهاية الشكل اللي هوصل له بعد المبرد والصنفرة وتدوير الشكل. هتلاقي الخطوط جت معاك طولية. وطبعا في النص ما بين البليود انا دعمت الموضوع ان تبقى الخطوط واضحة جدا، ان انا رحت جايب قطع من الابلكاش ورحت جاي قصصها شرايح وحطيتها بين البليود وبعضه عشان اخد الشكل الغامق اللي هي الخطوط البنية اللي حضراتكم هتشوفوها في الفازة. كملوا الفيديو ويا ريت ما تنسوش تحطوا لي لايك لو الفيديو عجبكم، واللي مش مشترك يشترك. وشكرا لحضراتكم وسلام عليكم.